يتم شرح غسالة اندست 6 برامج. دلوقتي احنا هنشوف ازاي يتم وضع الملح. الملح هنا ليه خزان. انا بفتح الخزان بتاعي، في قمع لازم يتم اضافة الملح عن طريق القمع، عشان الملح لو وقع بره القمع بيعمل مشاكل كتير، انا في غنى عنها. بعد ما بزود الملح لازم اقفل الخزان كويس جدا. هنلاحظ هنا في وجود فلتر. الفلتر ده عشان الرواسب وبواقي الاكل، ده بيتنضف باستمرار كل غسله غسلتين حسب ما يكون في عندي بواقي اكل. وفي فلتر تاني شبكه. عندي هنا في خزان الزيت. خزان الزيت ده طبعا الملح والزيت من اهم حاجه. الملح عشان حاجه اسمها عسر الميه، والزيت عشان يدي لمعه للحاجات بتاعتي بعد ما تخلص وما يحصلش في تجيير على الكوبايات او الاطباق. بعد ما بملى خزان الملح وخزان الزيت بيتقفلوا كويس، وبتم في متابعة لمبة بيان، او انا كل اسبوعين ببدأ ازود واريح نفسي. ده الدرج بتاع المسحوق بتاعي، لا اما احط المسحوق البودرة العادي البودر، لا اما احط التابلت على حسب الاختيار بتاعي. طريقة رص الاطباق بتاعتي في الستاند. لو عندي اطباق فلات، طبعا الاطباق بتاعتي او الحلل بفضها من بواقي الاكل، ما ينفعش احطها ببواقي الاكل بتاعتها. طبق الفلات بتاعي بيتحط زي كده. عندي طبق تاني. لو عندي حاجه مقعره زي القلايه اللي معايا دي او حله، ما ينفعش احط وشها لفوق. وشها لفوق دي كده بيحصل فيه مشكله ان هي بتعبي ميه وما بتنضفش. لازم احط وشها لتحت عشان المساحه وعشان تنضف معايا. طبعا بعد ما بقفل بلف البخاخ بتاعي كده، بقفل كويس، اتاكد ان البخاخ بتاعي بيلف، عشان البخاخ لو حصل له اعاقه، الرشاش بتاعي لو حصل له اعاقه ممكن ما ينضفش معايا. نفس الكلام بلف الرشاش اللي فوق، اتاكد ان هو حر الحركه. طريقه رص في الرف اللي فوق، عندي لو في طبق سلطه او طبق بتاع فنجان قهوه بيتحط في الستاند. لو عندي مج بيتحط في مكانه زي كده او هنا، في اي مكان انا اختاره. اهم حاجه عندي محطش الحاجه وشها لفوق زي ما احنا اتفقنا في الاول. لازم الحاجه المقعره او المجوفه تكون وشها لتحت، ايا كان طبق، سلطانيه، كوبايه، حله، لازم كل حاجه وشها لتحت. وطبعا لازم الف البخاخه اتاكد ان مفيش اي اعاقه. هنبدا نشغل الغساله بتاعتنا. عندي ده مفتاح الباور، الاون والاوف. انا ببدا اختار البروجرام بتاعي. طبعا انا بختار البرنامج عندي اهم حاجه حسب كميه الدهون ونوع الاطباق بتاعتي اللي انا احطها. اول برنامج الايكو ده برنامج موفر في الكهرباء وفي الميه، بس بيبقى الوقت بتاعه كتير شويه زياده. البرنامج التاني انتنسيف، ده برنامج مكثف، ده عشان الدهون والحلل ولو عندي كميه اطباق كتيره. البرنامج النورمال ده اللي هو البرنامج العادي لو انا عندي كميه دهون طبيعيه والوضع بتاعنا بتاع الاكل بتاع كل يوم مفيش اي حاجه زياده عليه. عندي ده البرنامج السريع، دهون اقل ووقت بيبقى تقريبا 40 دقيقه. عندي فيه برنامج النص حمل، ده انا بشتغل عليه بنص الكميه وعدد اطباق اقل. في حاجه اسمها برنامج ده اسمه نقع او شطف. البرنامج ده بيشتغل لمده 10 دقائق، بيعمل شطفه مبدئيه بدون مسحوق للحاجات اللي عندي، الاطباق او الحلل، عشان الدهون اللي عليها بس ما تلزقش. بتقف ستاند باي لما اجي اشغل بعد كده الدوره اللي بعد كده. وبعد ما اختار البرنامج بدوس ستارت. شكرا.